السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. الله يدخل عليكم هذا العيد ان شاء الله يا ربي بالصحة والسلامة وطول العمر، واللي كيتمنى شي حاجة يا ربي تحققها ليه. اليوم ان شاء الله، مادام دابا قرب العيد، ان شاء الله يا ربي غادي نشارك معكم الحلوة د اللوز. ها نتوما عندي هنا كيلو د اللوز، راني غسلته مزيان، غسلته وغادي نكب عليه الماء طايب. ها نتوما كي كتشوفوا، غادي نكب عليه الماء طايب وغادي نردو فوق البوطه يغلى غير واحد 2 دقائق هكاك ولا دقيقة د المكانة كاع، وغادي نحيدو، غادي نفسخو. هانتوما دابا غادي نردو فوق البوطه، غادي يغلي واحد شوية وغادي نحيدو، غادي نحيدو ان شاء الله يا ربي. خليكم معايا بين ما رطاب ليا شي شوية اللوز وغادي نرجع معكم ان شاء الله يا ربي. نحيدو دابا، ما غاديش نخليه يتعطل في وسط الماء. ها نتوما دابا راه كتحيد القشرة ديالو بسهوله. ها نتوما الصراحة غبرنا عليكم شحال هذه ما حطيتش شي فيديو، قلت دابا مادام قرب العيد ان شاء الله يا ربي ضروري خصنا نديرو الحلوة د العيد نشاركوها مع المتتبعين ديالنا. ها نتوما دابا من بعد ما غلا شي واحد شوية راني حيدتو دابا من فوق البوطه. ها نتوما دابا غادي نقشرو ان شاء الله يا ربي، كيتقشر دغيا بسهوله، دغيا كطير ليه القشرة. ها نتوما ها هو نقيتو وشللتو، ها هما تبارك الله، ها تبارك الله ما شاء الله. ها هو دابا غادي نحطو فوق هاد الزيت هذا، غادي يبات الليلة كاملة ينشف مزيان باش ما يبقاش فيه الماء، باش ما ملي نكونوا كنعجنوا العقدة ديالنا ما تكونش لنا عامرة بالماء. غادي نخليه دابا الليلة كاملة ينشف على خاطرو، وديك الساعة ان شاء الله يا ربي وغادي نرجع معكم ان شاء الله. غادي نطحنو دابا هاد كيلو د اللوز، غادي نطحن معاه نص كيلو د سنيده حتى الغدا ان شاء الله يا ربي، وغادي نوريكم المقادير ديال تحضيرات الحلوة د اللوز. عندي هنا كيلو ديال الطحين، ها هو خاص بالحلويات. عندي هنا ربعه ديال الزبدة ديال اللذة، ها هي. غادي ندير واحد قبيصه الملحة. هاد الزبدة هادي غادي نديرها تذوب، نديرها فوق البوطه. 3 المعالق ديال العسل بلاصة سكر glacé، غادي ندير 3 المعالق كبار ديال العسل. غادي نخلي هاد الزبدة حتى تذوب وغادي نرجع معكم ان شاء الله يا ربي. دابا انا ذوبت الزبدة ها هي وداك العسل، ها نتوما كي كتشوفوا. عندي هنا كاس ديال الماء زهر، ها هو كاس عامر، وعندي هنا نص كاس د الماء. دابا غادي نعجن ان شاء الله يا ربي. بسم الله. غادي نبقى ندير عيني ميزاني باش ما تجيش مرخوفه وما تجيش قاصحة. غادي نجمع العجينة ديالي وغنرجع معكم ان شاء الله يا ربي. وها هي دابا العجينة ديالي راه بدات كتجمع، وغادي نخليها واحد 2 سوايع. ها نتوما ها القوام ديالها كيفاش كيجي. غادي نخليها واحد 2 سوايع بين ما ديت اللوز غنطحنو، غادي نلقاها راه طالقه راسها وغادي نبدا ان شاء الله نخدم. ها نتوما كيفاش كتجي، هذا هو القوام ديالها. ما خصهاش تجي قاصحة وما خصهاش تجي جارية. دابا غادي نخليها، ما خصكمش تدلكوها، غادي نخليها ندير لها السلوفان وغادي نخليها ان شاء الله واحد 2 سوايع بين ما طحنت اللوز، وغادي نرجع ان شاء الله يا ربي نخدم. وغنوريكم الشكيلات، غنشارك معكم الشكيلات اللي غنخدم. دابا غادي ندير لها واحد السلوفان وغنرجع معكم. دابا غادي نخليها تطلق راسها، غادي نخليها دابا غتطلق، وغادي نمشي ان شاء الله يا ربي. غادي ندي اللوز غادي نطحنو وغنرجع ان شاء الله نشارك معكم ان شاء الله يا ربي الشكيلات اللي غنخدم. ودابا من بعد ما تطحن اللوز ها نتوما كيفاش جا. يلا دابا جبتو عندي هنا كاس مع مرش ديال المزهر. انا غادي نعجن عيني ميزاني. غادي نحيد واحد شويه. دابا هاد الكيلو هذا غادي نخدم منه ثلاثة الشكيلات. غادي نحيد واحد شوية حتى نشوف شنو غنخدم به. هذا غادي نخليه على جنب، ما غندير ليه حتى شي حاجه. ها هو نردو في هاد الميكه هادي، وغادي دابا نخدم بهذا. لا غادي نبقى ندير مزهر عيني ميزاني، ما نخويش، حيت راه المزهر باش كتكثروا المزهر هو اللي كيخليه الحلوة ديالنا تطرطق لينا. غنعطيوها الدليك مزيان، ما تخافوش الا تلقات الزيت، ما تخافوش. نبقى نضيف المزهر شوية بشوية. وها نتوما دابا من بعد ما تلكات لي العجينة، هذا هو القوام ديالها. ها نتوما راه رجعت رطبه، خدات لي. ها نتوما اللي شاط ليا من داك الكاس ديال المزهر، ما كاس صراحة ما عامرش، بقى لي واحد شوية منه. دابا غادي نزيد واحد 3 المعالق ديال الزبدة، الزبدة المزيانه هي جيدة. هانتوما نصفيها. دابا غادي ندخل فيها هاد الزبدة هادي ان شاء الله يا ربي، وغادي نقسم هاد العجينة د اللوز، غادي نقسمها على جوج، حيت هادي غادي نخدم بها جوج شكيلات. وحده غادي نكهة ندير لها النكهة د الليمون، هاد الحامض، وحده غادي ندير فيها واحد معلقه، النص الاخر غادي ندير فيه معلقه ديال ال confiture، كل واحد والنكهه اللي عجباتو. دابا غادي ندخل هاد الزبدة هادي مزيان وغنرجع معكم ان شاء الله. يعني نقسمها على جوج باش غادي نخدم بها جوج شكيلات ان شاء الله يا ربي. دابا هاد النص هذا غادي نخدم به ديك الحلوة الساقيه، وهذا غادي نخدم به عاوتاني شكيل اخر. دابا غادي ندير هنا قشور د الحامضه، وهنا غادي ندير واحد المعلقة د ال confiture. دابا خليكم معنا. هانتوما دابا هادي درت فيها قشور الحامض، هادي درت فيها واحد المعلقة د ال confiture. دابا غادي نخلط هادشي. تخلط ليه مزيان. خلطو مزيان. على جنب. دابا غادي ندوزو لهذا اللي درت فيه ال confiture. هانتوما دابا دخلت هذا ال confiture هذا، حطيته في هذا الشكل هذا. خليكم معايا ان شاء الله يا ربي بين ما وجدت داكشي باش غنخدم وغنرجع معكم ان شاء الله يا ربي. غادي نبداو، غادي نسبق بالساقيه هي الاولى. ها هي العجينة ديالنا ديال اللوز، العقدة ديالنا ها هي، وها العجينة راها طلقات. وغنشوف واش غنخدم بهذا ولا بهذا. المهم دابا غادي نسبق الساقيه هي الاولى، غادي نوريكم الشكل ديالها، وان شاء الله عاد غادي نبداو عاوتاني في الحلوة ديال الطوابع. بسم الله. راه الصراحة كتجي هاد الحلوة زوينة، الريحة ديال الحامض. غادي نقسمها على 3، غادي نديرها بحال شكل باكيطات. قياس هذا ودابا ها هما les boudins ديالنا صايبناهم. عندي هنا بياض البيض، غادي ندهنو مزيان. دابا اللي بغى يدير صراحة هاد الحلوة د اللوز راه غير كيلو تبارك الله غيخرج منه. ستة الشكيلات ولا خمسة ولا غير نص كيلو، اللي ما عندوش باش يدي كاع كيلو غير هذا ويقضي الغرض. دابا غادي نمشي على هذا الشكل هذا، نساليهم وغادي ندير لها زنجلان. دابا نوريكم الطريقة. غادي نجيب دابا الزنجلان، تبارك الله الساقيه كتجي واحد المنظر اللي هو زوين، وكل واحد عاوتاني باش غيزوقها. هانتوما هاد الزنجلان هنا هكا، غادي نزيد واحد اخر. غادي نجيب واحد الموس، غادي نبقى نمشي بهكا. راه الطريقة سهلة وواضحة، نتمنى تعجبكم. المقادير غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف. نمشي دابا على هاد الطريقة هذه. نزيد واحدة اخرى معكم. غادي نخليها تبات ضروري. ودابا من بعد ما ساليت ها هما كيفاش جاو. دابا غادي نهزهم، غادي نديرهم في التبصيل ديال الفران. راه déjà دهنتو، ضروري خصكم تدهنوه. هنا حيت جاو طوال ضروري علاش درتهم على جنب هكايا. غادي نخليوها تبات ان شاء الله يا ربي حتى الصباح ان شاء الله يا ربي باذن الله. عاد غنطيبها. غادي ضروري خصكم تثقبوها بعدا بواحد الابره، خصها تكون ديك الابره معقمه، وغادي نثقبوها ان شاء الله يا ربي. عاد غادي نطيبو، نخليها تتبرد، عاد غندهنها بال nappage وندخلها واحد شوية للفران. ضروري ما تشمع لنا داك ال nappage. وعاد غنبداو نقطعوها ديك الساعة. غادي نعمروها بالحشوه اللي كل واحد شنو. انا غادي نعمرها صراحة باللوز effilé، اللي عنده ال pistache ديال ال pistache، اللي عنده، المهم كل واحد والاختيار ديال الحشوه باش غتعمروا هاد الساقيه هادي. دابا خليكم معنا بين ما جمعت هادشي وغنرجع نخدموا الشكيلات الاخرين. طلقت دابا العجينة هنا بالدلاك، هي العقدة ديالي راني كورتها هنايا. غادي نوريكم الشكل اللي غندير اللي غنصايب بها، بخليكم معايا. العجينة تبارك الله راها مرخوفه وكتساعد في خدمة الصراحة. وغادي ندوزها في الماكينة ضروري من هذه العملية هذه. انا عندي الرقم الاخير فاش غندوزها نيت، حيت راني déjà طلقتها بالدلاك مزيان. تبارك الله راها مرخوفه. ضروري العجينة تكون رقيقه باش ما تنفخش لنا العقدة ديالنا. بسم الله. غادي نبقى نقطع انا غير بالموس. غنبداو ان شاء الله يا ربي. ها نتوما العجينة راها رقيقه، راه كتبان العقدة. ضروري خص العجينة تكون رقيقه. غادي نطبع بهادي وغادي نضغط على العقدة. ها نتوما كيفاش كتجي، راها كتصايب بسهولة. صراحة هاد الوريضه زوينة. عندي شكالات اخرين، الصراحة بغيت ندير شكالات اخرين، ولكن صراحة هذه عجبتني هاد الوريضه هذه، واقتصادية ما كتاخذش العقدة بزاف. وها نتوما كيفاش جات، صراحة جات زوينة. غادي ندوز هذه في الطحين ضروري من هاد العملية هذه، وغادي نضغط على الكويره ديالنا ديال العقدة وغادي نهز بسهولة. هانتوما، وغادي ندير لها بالموس كيما هكايا باش تنوض دغيا بسهولة، تاخذ شي وقت كثير. هانتوما وعطية واحد المنظر اللي هو زوين. دابا خليكم معنا ان شاء الله يا ربي بين ما ساليت هاد الشكل هذا، وغنوريكم حتى واحد الشكل اخر. حتى هو صراحة زوين، كيعطي واحد المنظر اللي هو زوين. هانتوما غادي ندير دابا هاد الشكل وهاد الوريده هادي. دابا خليكم معنا بين ما ساليت وغنرجع معكم ان شاء الله يا رب. وهانتوما دابا تبارك الله كيفاش جات من بعد ما ساليت. هانتوما تبارك الله عطات لي واحد الكمية اللي هي كثيرة. بدات هاد الشكل هذا ها هو، ودايره هاد الشكل هذا. تبارك الله جات زوينة وعطات لي واحد الكمية اللي هي كثيرة. دابا ان شاء الله غادي نخليها تثبت ليلة كاملة. نتوما تبارك الله كيفاش جات، راها ناشفة. دابا ان شاء الله غادي ندير لها، المهم كل حبه ندير لها واحد 3 تقيبات من هنايا ضروري من هذه العملية، ضروري غادي نثقبها ان شاء الله يا ربي. هذه ديال الساقيه ها نتوما كيفاش جات، غادي ندير لها غير شوية هكا ضروري باش ما تنفخش. وان شاء الله غادي هذا الفران راه مازال ما شعلته، راه ضروري الفران يكون بارد وتحلوا الفران، ما خصكمش تسدوه باش ما تطرطقش الحلوة. ايوا دابا هذه ان شاء الله يا ربي غادي ندير لها، المهم كل حبه ندير لها 3 تقيبات. دابا ان شاء الله يا ربي خليكم معنا بين ما تقبتها وغنرجع معكم ان شاء الله يا ربي. دابا من بعد ما ساليت الحلوة، ساليت لها التقيب، راني تقبتها. الفران غادي نقصلو على النار مهيله وغادي نخليه محلول هكا بحال غير بقات تشمري غير ريحه العافية وصافي. وغادي نخليها حتى تبدا تذهب ليا من التحت، عاد ديك الساعة ان شاء الله يا ربي غادي نردها واحد شوية لتحت ونولي نحيدها. هذه درتها من الفوق باش غير تبقى تشم داك الصهد. وان شاء الله يا ربي خليكم معنا بين ما طابت وغنرجع معكم ان شاء الله يا ربي. ودابا من بعد ما طابت الحلوة ديالي ها نتوما كيفاش جات، راها تبارك الله عافية واحد اللون اللي هو زوين. انا الصراحة كتعجبني هكا محمرة، ما كتعجبنيش تكون بيضة. ها نتوما عافية واحد اللون اللي هو زوين. هنا دايرة ال nappage، درت ليه حمام مريم، ها هو راه ذوبته، حيت ان عندي الحلوة راه باردة، ال nappage خصو يكون سخون. دابا غادي ندهنها وغادي نردها في واحد هذا، نردها في الفران غير تشمى واحد شوية، هي ما كاملاش حتى واحد دقيقة هكايا ونحيدها. وعندي هنا هاد الحلوة الساقيه، ها هي راه حتى هي راه طابت، راها باردة، خليتها حتى بردات، حتى هي غادي ندهنها وعاد غنعمرها ان شاء الله، وعاد نقطعها ان شاء الله يا ربي. غادي ندهنوها هكايا، غادي ندهنها من الفوق ومن التحت، وغادي نحطها ضروري نحطها هنا في الفران حيت نرد. دابا راني دايرة الفران كيسخن، وغادي نطفي عليه وغادي نخشيها الطبسيل هذا باش يتشمع واحد شوية، باش ما تبقالناش الحلوة فازقه بال nappage، باش غتحافظ على الشكل ديالها. ها نتوما بحال هكا. نحطكم واحدة اخرى حتى هذا غادي ندهنوه من هنا ومن هنا. ودابا من بعد ما دهنت الحلوة ودخلتها الفران تشمعات واحد شوية. ها نتوما تبارك الله كيفاش جات الصراحة زوينة، عطية واحد المنظر اللي هو زوين، حتى الحلوة كتنشف ما كتبقاش فازقه. وهذه خلاص الساقيه راني حتى هي دهنتها. دابا حتى التصوير د الليل ما الصراحة ماشي هو هذاك. هذه ان شاء الله دابا نعمرها باللوز effilé، غادي نحمرو ونعمرها عاد غنبدا نقطعها. هذه ان شاء الله يا ربي غادي نديرها دابا في الكويطات وغنرجع معكم ان شاء الله. ودابا من بعد ما ساليت دهنت الحلوة ديالي، درتها بال nappage ودخلتها تشمع واحد شوية في الفران. دابا غادي نرجع معكم ان شاء الله يا ربي. غادي نصايب ديك الغريبة المعلكه. كاين اللي كيسميها غريبة المعلكه، كاين اللي كيسميها الملوزه، كل واحد وشنو كيسميها. عندي هنا قشور د الحامض، عندي هنا واحد المعلقة د ال confiture ها هي، عندي هنا جوج صفار بيض، عندي هنا معلقه ديال الطحين ومعلقة الزبدة وواحد شوية خمارة ديال الزهر، عندي من نص خمارة ديال الحلوة. خليكم معنا دابا نبداو ان شاء الله يا ربي. صراحة هاد الحلوة كتجي زوينة، هاد الملوزه هادي كتجي غريبة معلكه. غادي نفندها انا، كاين اللي كيفندها في السكر glacé، كاين اللي كيفندها في اللوز effilé، لوز concassé، كل واحد. انا غادي نفندها في اللوز effilé. راه تبارك الله كتجي شي حاجة اللي هي زوينة. راه تقدروا كيلو ديال اللوز غادي تخرجوا منه شحال من مشكلات، تخرجوا 4 حتى 5 حتى، المهم كل واحد وشحال بغى يخرج. دابا غادي ندير نص خمارة، غادي ندير غير نص. هنا خلاص راني كنكور، غادي نكور ان شاء الله يا ربي تنسالي. عاد غنرجع بقى ندير في البيض البيض، وغادي نبقى نفند في اللوز effilé، حيت الصراحة ما بغيتش بقى هذا ندير نحشي يدي في صفار البيض واللي عاوتاني كيتكرفسوا لي اليدين. قلت تنسالي تكور ان شاء الله يا ربي، وعاد عاد ان شاء الله يا ربي غادي نبقى نفند ونحط نصف الطبسيل. دابا خليكم معنا بين ما كورت. هذا هو القياس اللي غندير انا، غادي ندير هذا القياس وغان شاء الله يا ربي غير سالي التكوار وغنرجع معكم ان شاء الله يا ربي. التكوار عندي هنا اللوز effilé وبياض البيض ها هو. دابا غنبقى نهز الحبة وغادي نغطسها هنايا في هذا بياض البيض، وغادي نكورها بحال ما هكا. عرفتي راه كتجي شي حاجة اللي هي زوينة. غادي نضغط عليها واحد شوية وغادي نحطها في الطبسيل. غادي نزيد وحده اخرى معاكم وغادي نفندها حتى هي في كاوكاو ونحاول نكورها بحال ما هكا. غادي نضغط واحد شوية وغادي نحطها في الطبسيل. ودابا خليكم معنا بين ما ساليت وغنرجع معكم. ودابا من بعد ما ساليت الكويرات ديالي راني فنتهم كاملين في هذا اللوز effilé. غادي نديه للفران وغادي نديرها من التحت حتى تبدا تشقق واحد شوية، عاد غادي نردها من الفوق ان شاء الله يا ربي. خليكم معنا. وها نتوما من بعد ما ساليت التشكيلات ديالي، هذه حيتها من الفران، درت لها شوية د ال nappage، رديتها للفران تشمعات واحد شي شوية، ها انتم تبارك الله ديك الغريبة اللي شاركت معكم كيفاش جات. كاين اللي كيسميها الغريبة المعلكه، كاين اللي كيسميها الملوزه، كل واحد شنو كيسميها. وهذه هي الوريده ديالنا، راه تبارك الله راه جات شي حاجة اللي هي زوينة هماويه. هذه هي الحليوه ديالنا، وها هي الساقيه. انا عمرتها الصراحة باللوز effilé، كل واحد والاختيار ديالو، اللي بغى يدير شي حاجة، المهم كل واحد والاختيار ديالو. والشكيلات ديالنا تبارك الله ما شاء الله جاو زويونين. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وما تنسوناش من الاشتراك وواحد التعليق. في امان الله وحفظه.